طبعًا دائمًا ملابس الأطفال والملابس الداخلية تنغسل لحالها، يعني ما تنغسل ويا الملابس الاعتيادية لأنها تكون ملامسة للجسم فتريد عناية خاصة، وفّرنا لك هاي الغسالة لغسل الملابس الصغيرة وملابس الأطفال، اقتصادية جدًا بالكهرباء، 2 في 1 غسل وتجفيف، أيضًا تكون من السيليكون القابلة للطي يعني تقدر تاخذها وياك لكل مكان، يوجد خدمة توصيل لجميع المحافظات، اطلب المنتج وراح يوصلك خلال 24 ساعة.